السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناة اميره Cuisine DZ. نتمنى ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم البنات جبت لكم فيديو ما هوني طياب ni rien du tout. اليوم un haul fournitures scolaires، يعني البنات اللي بالك اللي عندهم ولادهم c'est la première rentrée تاعهم، soit لل CP soit لل collège، soit ما يكونوش عارفين بزاف كيفاش يشرو ولا واش يدو واش ما يدوش. Bon، انا برك نوري لكم، بالك نقدر نعطيكم فكرة على الاسعار ثاني، malgré que je sais que ما شريتش انا vraiment في التخفيضات، mais نعطيكم quand même une idée بالك تقدروا تستنفعوا منها. واليوم ما رانيش وحدي، راني انا واميره، اميره الحقانيه، parce que انا ماشي اميره، على بالكم بلي القناة ماشي على اسم بنتي. راني انا واميره بنتي، بغات دير معايا la vidéo. يقولي سلام اميره. سلام. هاي حشمانه يميته بضحك، ما تخافيش ماشي يشوفوا فيك. هنا البنات كيما راكم تشوفوا جبت deux sacs تاع les fournitures scolaires. انا شريت بزاف، d'ailleurs شوفوا شحال طاحت لي، mais شريت la réserve كيما نقولوا تاع العام، ولا بالك حتى يقدروا يزيدوا يتزايدوا لي فوق العام، parce que عندي vrai problème. دوك نحكي لكم c'est quoi le problème. Alors الحاجة الاولى البنات، شوفوا هنا، mais وراهي la calculatrice ولا dans mon sac. Donc تشوفي هنا البنات، كاينه كيما اللي في ال collège، الحاجة normalement le dictionnaire هما يعطوه لهم. انا بنتي عطاوه لها في CM2. CM2، عطاوه لها dictionnaire Larousse، عطاوه لها، ما تشروهش normalement. مانيش عارفه كاع ال municipalités كيف كيف ولا لا لا. Calculatrice. ولا la calculatrice ثاني عطاوها لهم، ثاني عطاوها لها في en sixième في ال collège. كي درت نحل اميره؟ Comme ça. ها هي وينه، c'est la marque Casio، c'est ça؟ Oui. Voilà، هادو ما تشروهمش. اي بنتي دايرة فيهم AD، l'initiale تاعها. Oui, je sais, je sais، les initiales ولا كيفاش يقولوا. Alors البنات، الحاجة الاولى نروح لكم وحده بوحده. هنا الحاجة الاولى تاع ال collège، les pochettes هذوك Canson، c'est ça؟ Ouais, Canson. Canson فيهم شحال من وحده؟ فيهم 16 feuilles ب 3.25 للوحده. On a pris deux. Ouais, on a pris deux. هذو كيف شوفوا كيفاش يجوا، هذو تاع ال collège البنات. ها. نحلها اميره؟ معليش. Ouvre-la. C'est là la deuxième. Voilà، ها هم كيفاش يجوا. انا العام الاول كي كانت في ال sixième شريت le paquet كبير، alors c'est pas la peine البنات، ما تسحقوش هذوك les feuilles اللي كبار بزاف، غير هذو يكفوا. شرينا زوج هكا، قلت لكم 3.25. Après البنات les gommes، bon ندير كيما جات على يدي نجبدها وخلاص. تشوفي ال sac الزوج اميره. سمحوا لي البنات، هنا les gommes البنات هذو ما بيد هايلين. مالف نشري la marque Auchan، mais non، هذو خير منهم، هذو يمحو مليح. شريت deux paquets تاع 9، ça fait 18 gomme. Bon البنات، كي نشري stock تاع العام complet باش ما نضرش العام باقي الاخر نروح ندير les magasins à gauche à droite نحوس لهم على صوالح. De toute façon شوفوا البنات، نعطيكم نصيحة اللي اول مرة ولادهم رايحين يقراو، ما تشحوش في les fournitures scolaires. كي تشرو شرو la bonne qualité، راكم رايحين تكونوا مهنيين، parce que الا تشرو الصوالح ال moins cher ديروا في بالكم بلي راكم حين ترونوفلو les fournitures scolaires تاعكم 4 ولا 5 fois في العام. انا parce que صرات لي العام الاول دخلت بنتي لل CP، شريت ال moins cher، وما نكذبش عليكم عاودت لها les crayons de couleur plusieurs fois في العام. Donc je vous conseille تشرو لي هذو الحاجة تكون مليحة، la qualité من الاول. انا عندي وليدي ياكل les gommes، تعرفوا شاو ياكل؟ كيما الفار يشدهم يفتتهم. Du coup هذو ولا قدوني العام. شريت ثاني البنات les crayons، ثاني je vous conseille تشرو les bics هذو هايلين، البنات كيما راكم تشوفوا فيهم ما يتكسروش، شابين ملاح بزاف، وتشرو paquet يشد لكم كاع العام. انا de toute façon مع بنتي j'ai pas de problème، يشدوا لها كاع العام. Mais وليدي شريت quand même وحده باش يقرا بها، une deuxième réserve، on sait jamais واحد يخصو un crayon ولا يكونوا عندي. شريت les هذو les feutres aussi، les bics. شوفوا البنات هذو فاش ملاح، ما يلصقوش في الحوايج، كي تغسلوهم يطيروا. عرفتيهم؟ تشوفي اميره la colle. عاودت تفكت. La colle ثاني البنات ديت غير la marque Auchan، فيها paquet فيه 20. دوك نقول لكم شحال دايرينهم. Paquet تاع 20 ب لا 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 لا، وين راهي la colle؟ Je trouve pas. 20 20 20 20، agenda non. وقيلا 7 euros لل paquet، je pense c'est 7 euros، oui. ها هو وينه، voilà les bâtons de colle، كاين 20 في le paquet ب 6.99. Mais دوكا راهم دايرين les promotions البنات، تقدروا تروحوا تشوفوا راهم دايرين. Voilà، هادو c'est pour Amira. Ça, t'en as besoin، Amira؟ Oui، j'en ai besoin. Pourquoi faire؟ Bah، pour souligner، à chaque fois ils disent souligner، souligner des trucs. Voilà، des stabilos. Et j'en ai jamais. Les cahiers البنات، هادو c'est des polypro، فيهم ثاني البنات هادو، je sais pas في les magasins الاخرين ولا كاين، انا نشريهم من Auchan. شوفوا هادو اللي هكا يجي عندهم الغلاف تاعهم بلاستيكي، ما تسحقوش les protège-cahiers، ويقعد لكم le cahier العام complet intact، ما يصرالو والو. Donc هذا تاع 140 صفحه، 140. On a pris combien، Mira، comme ça؟ Plein. Tu peux les compter. شرات aussi تاع 192. هنا les 96، هنا تاع 96، كيف كيف c'est des polypro. ورا ticket caisse؟ Tu l'as fait tomber par terre، non؟ Je sais pas. Attends، tu l'as. حاوسي تشوفي عليه. Ah، il est là. وري تشوفي. دوك نقول لكم les cahiers تاع 96 pages شحال كانوا دايرينهم. Cahier Auchan، 3 cahiers، ouais، دايرينهم 3 euros le paquet de 3، 3 euros، ça fait 1 euro le cahier. هكا شريت 3 تاع 96. On a acheté 3 paquets comme ça، oui. شرينا ثلاثة، شريت ثلاثة هكا. و هادو لا لا، هادو يتباعوا بالواحد، هادو يتباعوا بالواحد. هادو اللي تاع 192 هما اللي غاليين شويه، تاع 192 صفحه، كي يديروا 3 اورو 45، هادو هما اللي غاليين. Voilà، شرينا les cahiers هادو غير تاع ال collège، راني بديتكم تاع ال collège. C'est bon، c'est bon اميره بنتي، غير فديهم. Il y en a 14. 14 كاع les cahiers؟ Oui، bah، plus bah، 16 plus. قولي قولي، كاين 14، قولي قولي كاين 14. كاين 14. حشمانه اميره مسكينه. C'est lourd. Attention، رفدي غير بشويه، رفدي غير بالواحد. شريت aussi les pochettes en plastique. وراهي اللي ديتيها انت اميره؟ Non، celle-là، c'est pas la mienne. شريت هادو تاع وليدي ال primaire، يدوموندو 21 27، ماشي 24 32. شريت له un porte-vues هكا تاع هذا تاعك اميره، هذا c'est à toi، oui، 40. هو شريت له des pochettes، voilà، دومونداو des pochettes. شريت، je dis toujours la marque Auchan البنات، ملاح ال matériel تاعهم، à part les crayons كاع اللي ما نديش la marque Auchan، ندي Bic. شريت له هذا، je sais pas، c'est un porte-vues ولا ما على باليش، اللي فيه هادو هنايا باش Un porte-vue classement. Ça s'appelle comme ça؟ Non. Voilà، هذا c'est ouf، je sais pas. المهم هادو تاع ال primaire، دومونداو هادو. Tiens. Une trousse. Une trousse ثاني البنات، خمو باش تشرو لهم، كيما انا وليدي اللي في ال primaire نشري له 3 trousses، وحده تاع les stylos والمسطره وكاع، وحده les feutres، وحده les crayons، وديرهم لهم des couleurs différentes، هكا الدري تجيه سهله في الكلاسه، ما يبقاش يحوس à gauche à droite. كي تقولوا شي جبد les crayons ولا les feutres، تجيه سهله، surtout العام الاول، كي يدخلوا يقراو العام الاول جاهم شويه صعيب. Arrête اميره، c'est bon، arrête، arrête، ça fait du bruit. هذه تاع وليدي، هذه تاع بنتي، هذه ب 2 اورو 50، هذه ب 2 اورو. ارواحي منا ومديلي، ارواحي منا ومديلي. هنا les stylos، قلت لكم انا toujours نشري Bic Cristal، هادو هايلين البنات، هادو هما المخيرين. Même les maîtres و les maîtresses يدوموندو هادو parce que يجي ساهل في الكتبه، ما يبلوكيش. شريت deux paquets هكا، deux paquets تاع 27. Voilà، عاود رجعت لكم، on a tout organisé باش ما نديروش عليكم الحس بزاف. Alors وين كنا حابسين؟ كنا في les stylos. قلت لكم انا نشري deux parce que وليدي ولا هاد العام يعضهم لي بزاف، يكسر les stylos. Du coup stylo يقعد يكتب mais الفوقاني تاعو كاع مكسر، donc je suis obligée نشري. كانوا عندي انا مداري هكا paquet واحد يدير لي العام complet ويزايدوا لي، mais هاد العام non، j'ai consommé deux paquets malheureusement. شريت deux هكا، c'est des Bic. هادو هايلين البنات، les stylos je vous conseille البنات اللي اول مرة رايحة تشري، شرو Bic، هادو هايلين يكتبوا مليح. دوك نقول لكم شحال. Bic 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 Bic، et après البنات اللي سمعتوا الحس، ولادي الصغار جاو، donc عذروني. هنا les agendas الوليدي اللي في وليدي راه طالع ال CM1. شوفوا البنات les agendas، ما تشوفوش برك est-ce que شباب ولا ماشي شباب ولا، شوفوا plus الا يكون عنده l'espace وين يقدر، parce que généralement كاين لي demandent les cahiers texte. Oui, va dessiner. كاين لي demandent les cahiers texte, oui, y a partout، روح. وكاين اللي يدوموندو les agendas. حنا في l'école عندنا ils préfèrent les agendas، mais شوفوا plus اللي يكون عنده هنايا يكون déjà مكتوب بال français باش الدري يقدر يفهمو، وشوفوا هنا الا يكون عنده l'espace suffisamment باش ينوتي les devoirs تاوعو. Voilà، هذا ديتها لوليدي، هذه ب 1.99، وهذه تاع بنتي. Bon هي ça va، راهي في ال collège، même شوفوا عندها plus، عندها بزاف l'espace وين تكتب. ثاني ردوا بالكم les agendas يكونوا مكتوبين بال français، وردوا بالكم ثاني حلوهم لداخل، شوفوا est-ce que كبير يقدر يكتب فيه ولا لا لا. Voilà، من بعد البنات نخلي لكم كامل les prix في la vidéo ان شاء الله، كي ندير le montage نخلي لكم كامل les vidéos. هنا المقاس، oui، les ciseaux هنايا كاين هذا تاع بنتي. صافي كي تروحوا تشرو، الا كانوا معكم ولادكم خليه يدخل يدو ويسيي يشوف المقص، الا كان à l'aise يقدر يخدم به، الا والمو في يدو d'accord، ولا ما والموش تبدي جهة واحدة اخرى. وردوا بالكم ثاني ما نشاركمش كيما صار لنا العام الاول. هنا كاين مقص، كاين تاع les gauchers وكاين تاع les droitiers، كاين تاع اللي يخدم باليمنى واللي يخدم باليسرى، du coup ردوا بالكم. Voilà، شريت هذو كانوا عندهم حتى هذا العام باش عاود بدلتهم لهم. الممساحه شوفوا دايرة كيما تاع الشيوخه تاع المعلمين تاع في البلاد. كنا شحال نفرحوا كي يقول لك روحي نفضي مسحي السبوره ونفضي الممساحه. شكون اللي كانت تبغي تخرج تفضي الممساحه؟ انا كنت نموت كي يقول لي، نموت بالفرحه كي يقول لي المعلم مسحي السبوره روحي نفضي الممساحه. Voilà، شريت هذه. Les compas شريت هادو كيف كيف Maped، هادو ملاح. كنت اميره العام اللي فات كان عندك واحد تاع الحديد؟ Non, j'avais le même. Ouais, il y en avait. Tu m'avais acheté un autre. Il était pas bien du tout. Du coup, j'ai repris l'ancien. هذا خير من اللي كان عندك. Ouais, celui-là, il est mieux. Beaucoup mieux. Voilà، هاي قالت لكم اميره هادو ملاح. شريت هادو وشريت لهم معاهم هادو اقلام الرصاص اللي صغار تاع هذه تاع ال compas. كي يكمل لهم هذا يعاودوا يبدلوه directement، يجوا فيهم ثلاثة هادو. Voilà، هذا تاع عبد القادر وهذا تاع اميره. Oui، هنا المسطره ثاني تاع 20 تاع وليدي شريتها له بالحديد parce que تاع البلاستيك c'est pas possible يكسر ثلاثة ولا في العام. شريت هذه تاع الحديد، قال لي راكي حتديري تاع الحديد، قلت له كان نصيب وحده تكون blindée نشريها ماشي عاد. شريت له هذه ثاني كيف كيف la marque Auchan. شريت له كوس هذو تاع اميره، تسحقيهم كاع هذو اميره؟ Ouais, vraiment, tout ça. هذو في زوج هنايا. Non, mais on sait jamais parce que l'autre, Anis, il m'a cassé l'ongle droit. Du coup, j'ai dû récupérer l'autre. علاه كاين l'ongle droit وكاين l'ongle gauche؟ Bah non, regarde, là. Ça, c'est un angle droit. Ouais. Pour, Mais il y a deux. C'est pour ça que je te dis. Ouais, bah Anis, il m'avait cassé la partie là, mais c'est la partie la plus importante. Ah. Du coup, j'ai récupéré l'autre. خلاص وليت عجوزه، وليت ما نفهمش. Voilà، هنا هذه le kit complet، فيه المسطره، فيه المنقاله وفيه الكوس. Alors ça y est, on a tout montré, Mira. Non, les copies doubles. Les copies doubles, voilà. Maman, regarde. هادو c'est des copies doubles perforées, c'est ça? Avec des trous. Oui, perforées, c'est ça. Avec des trous. اللي مثقبين هادو اللي جو تاع شريت deux paquets. Bon, même الا قدوها, d'accord, mais الا تزايدوا معليش يقعدوا العام الجاي, ماشي خساره. انا ما نكذبش عليكم البنات, je profite كي تدخل la prime scolaire. Bon, مازال ما دخلتش دروك. Oui, كي تدخل la prime scolaire, je préfère, je profite نشري, ندير toujours les stocks, toujours عندي les fournitures de plus. هكا jamais نستحق بصاير العام, يعني كي يكون داير العام كاع ما نشريش. واللي يبقاو, ما نكذبش عليكم, des fois نصدقهم بلا من عليك يا ربي, و des fois يقعدوا لي للعام اللي موراه, يعني ماشي خساره, c'est pas du gaspillage. شريت ثاني l'ardoise. البنات ننصحكم بهادو اللي في CP وكاع, شرو هادو, ما تشروش parce que كاين اللي يجو vraiment en ardoise, هادوك اللي يجي فيهم اللوح, mais هادوك ال problème تاعهم يتكسروا, mais هادي non, هادو ما يتكسروش parce que حنا ما يبغوش هادوك. Comment il s'appelle, l'autre? Avec le Velleda. Avec le Velleda, voilà, تاع هادوك Velleda. Pas l'ardoise sacrée, ça me fait éternuer. Ça fait éternuer, bah. Ouais, en plus, celle en bois, c'est un enfer. Elle tombe, elle s'éclate. Et t'as des morceaux de trucs noirs là qui tombent par. Parle fort, comme ça tu donnes des conseils à. Faut pas celles avec du bois, faut pas les utiliser, elles sont nulles. Voilà, قلت لكم اميره ما تشروش تاع اللوح, sont nuls, ماشي ملاح. هذا le paquet يجي فيه المساحه, la craie. Ah, il y a déjà il y a un paquet de craie, j'ai pris Bah, encore c'est pas trois. grave parce que si elles sont. والمس وهذه واللوحه, l'ardoise. هذو اللي ملاح البنات, هذوك تاع اللي تجي vraiment كاينه كنت نشريهم باللوح يجيو ب l'ardoise, هذوك يتكسروا. Alors de préférence شرو هذوك parce que حنا يدوموند l'ardoise à craie. Après, je sais pas, chaque école elle est différente, كل واحد واش يدوموندي. شرينا les copies doubles ثاني, شريت deux paquets de 3, 3. 3. Ouais, 3. Ah bon? Attends, je crois qu'on a pris 3. Non, on a pris زوج برك. هادو c'est des C'est 21 29. Voilà, شريت لها deux paquets فيهم 400 pages. Ouais, 400 400 pages, ça fait كاين 200 de double feuille, كاين 200, ouais, 200, ça fait 2 fois 2, ça fait, voilà, je pense, ouais. المهم داير هنا 400 pages, شريت deux. Papier. Tu as montré ça, non? T'as montré, non? وراه ال papier millimétré هذوك. Oh, attends, je vais chercher. الورق المليمتري. Papier dessin ثاني, هذوما اللي دوموندوهم لهم في ال collège, اللي يجوا هكا مثقوبين. هذو ثاني الورق المليمتري هذو, voilà, هذو ثاني تاع ال collège, هذو تاع ال primaire يستحقهم في ال classeur هما وال classeur ثاني شريت la marque Oxford. Maman, regarde. Oui, انا les classeurs نهار دخلت اميره كاع في ال CP شريت paquet فيه 3. قرات اميره 5 سنين في ال CP, وليدي ça fait 3 سنين وهذا الرابع, حتى لهذا العام باش عاود بدلت les classeurs. كانوا شدوا لي, شريت paquet فيه ثلاثه, شدوا لي شحال من سنه. هادو c'est des correcteurs, c'est ça? Non, c'est pas des. Bah, Bah c'est ruban correcteur. C'est des blancs. Ouais, c'est comme des blancos هادو باش كي يغلط. Oui, انيس? Denis, c'est plus Disney. Oui, d'accord, va d'ici, ça y est, c'est bon. C'est une souris de Blanco. C'est une souris de blanco. C'est هايدي mieux que le stylo parce que le stylo, il faut attendre que ça sèche. Et aussi, ça va sur tes doigts, ça c'est mieux. Tu passes et puis c'est tout. Voilà, هادو كي يغلط في كاش كلمه ولا يدير le ruban من الفوق ويعاود يكتب فوقها. قالت لكم خير من stylo parce que stylo كي تمسحوا به لازم تسناوه حتى ينشف. Voilà, هنا كل واحد فيه 6 مترات. هادو يقدوك في العام؟ Largement. Ah oui? Ouais, je crois que j'en utilise deux seulement. Ah oui, يكفوك هادو كاع عام complet. Voilà, هادو هما البنات les fournitures. بدي تشوفي sac à dos تاعك اميره نوريه لهم. Oh, le pauvre, il a pris cher. ها. Il a pris cher avec tout. هنا شوفوا البنات le sac à dos, انا مغبر شويه. هذا للي يحوسوا يشرو des sacs à dos يكونوا ملاح و bon prix, يعني ماشي غاليين. انا شريت لها هذا البنات, Amazon Basics, هذا تاع امازون, شريته من امازون, خلصته 14 اورو. هايل البنات, هايل هايل. دايرين له هنايا l'éponge في الظهر, في les bretelles, عجبها بزاف. اللي تبغي تشري تقولي نخلي لها الرابط. Voilà البنات, هذه في la vidéo تاع نهار اليوم, نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم. نقول لكم تهلاو في رواحكم الى فيديو قادم ان شاء الله, والسلام عليكم. Au revoir. نقول لهم سلام. سلام. نقول لهم بقاو على خير. علي بسلامه البنات.